هاي نوعيتين من القوزي بكربلاء، فتح مطعم جديد يقدمهن فد شي كلش طيب، بالاضافة الى الاكل العراقي الشرقي التراثي. مطعم نعيم بكربلاء صار. هذا القوزي المقور بلحم الغنم العراقي، ما راح تجربوه بباقي الاماكن. تمن الباقله، تمن الابيض، تمن الكبسه. جدرة الدولمة هنا عامرة. قوزي على طريقه نعيم، دجاج بالزبد والزعفران، بالتمر هند والدبس الرمان. التبسي مال ديوان، من تشوف الفاصوليا بهالقوام هذا. مرقه الباقله. اليخني اهل بغداد يموتون عليها. هذا القيسي، خبزتنا حارة من التنور. يجي الزبون راح تنزل له هاي الضيافة من مطعم نعيم. القوزي ما شاء الله ايش قد باين، شوف لي هاي العصفوره، يتمن العدس. من هذا المنظر شوف هاي علامة النصر، هذا الثوم ضروري تجربوه، يعجز اللسان عن وصف الأكل بنعيم. الفسنجون على الطريقة النجفية صار موجود بكربلاء، يتفلس الدجاج طبعا. يعني كباب نجفي على اصوله راح يطلع هنا. كل انواع المشاوي موجودة، والكباب النجفي موجود، والدجاج الشوايه يقدموه بطريقة جديدة واحترافيه. لا تنسون تزورون مطعم نعيم اللي يصير بكربلاء، فتح بالجديد بشارع المصلحة مجاور دور النصراوي، واحلى استكانه جاي من مطعم نعيم. يفتحون من 11 الصبح للوحدة بالليل.